سجلنا 6 اهداف، معناتها كنا حاضرين في كل occasion. 9 بلاش نتاع l'équipe africaine هذيك، معناتها كما نقولوا احنا test باهي لنا نحن باش نكونوا ندخلوا في l'Afrique اول tour، معناتها يسهل لنا برشا حاجات. الحاجة الباهيه اللي راهو c'est pas évident، راهو مش بسهل. باللي كنا نقولوا مثلا نحن الماتش اللي ربحنا 9 واليوم 6، باللي باش يكون adversaire اللي قدامك ضعيف، تماركي 15 buts في deux matchs ماهوش ساهل صدق. لازمك vraiment تكون عندك mental كبير وملاعبيه concentrés على الاخر. اليوم بالحق معناها تشوف النادي الافريقي كيفاش هبط، surtout l'entame du match، معناها تحس معناها فريق يحب يربح بعد الخيبه معناها اللي صارت les deux matchs قبل ال trêve. خدمنا بالقدا، كنا مركزين، اليوم حاضرين كما يلزم والحمد لله. I'm happy to score in every game. Obviously I want to score more goals, but it will come. But I'm happy whoever scores. We scored six goals today, but I think the Daraji had an amazing game, and credit should go to him. كي يمشي للمنتخب الوطني التونسي للشعار نتاع بلاده باش يكون اكثر confiance في روحه ويتعلم برشا حاجات. C'est normal تلعب مع جوارات كبار، تلعب في l'Europe في كذا، وانت مازلت في ال début نتاعك نتاع الكوره، باش تتعلم منهم برشا حاجات. هيك معناتها كانت ليانا حاجة باهيه كبيرة برشا، ومعناتها فرحان على الاخر اللي انا معناتها كنت في l'équipe nationale. ان شاء الله تخليني هذيك معناتها الحاجة اللي نقدم بها القدام ونعاون بها جمعيتي، خاطر c'est normal كي تلعب في جمعية كبيرة لازم تكون في le niveau، لازم معناتها كل ماتش تكون concentré اكثر من الماتش اللي تعدى، وان شاء الله نكمل معناتها في ال rendement هذا وكا. اول هدف ليا في البطوله، ثاني هدف في النادي الافريقي، ان شاء الله ما يكونش الاخراني. ان شاء الله واحد يخدم على روحه، وان شاء الله باش يفرح جماهير الافريقي وباش يطور من روحه. نقعدوا ديما ساقينا على الارض، نعرفوا شنو ما يمنعش اللي عندنا les lacunes لازمنا نصلحوهم. بصراحة معناها برشا حاجات ما كناش فرحانين بهم surtout mi-temps الاول، mais الحاجة الباهيه اللي ولادنا كي يبداو appliqués ريناهم deuxième mi-temps، معناها ينجموا. احنا كي نطلب منهم حاجة ماناش نعرفوا، ماناش نطلبين منهم المستحيل، نعرفوا ولادنا de quoi ils sont capables معناها. donc يظهر لي ان شاء الله الماتش هذا نبنيو عليه زاده، وان شاء الله جاي خير.